Our dear viewers and listeners, before we kick off the show, I would like to note that for all English speakers out there, subtitles will be available on YouTube starting from this season and onward. This podcast is available on Spotify, Apple Podcast, Google Podcast, and YouTube. Whether you are watching or listening, check out the episode description for other platforms' links. We wish you a pleasant and enjoyable viewing and listening experience. And now, back on with the show. انت عارف انا قاعد اشوف شنو؟ اخر حلقه اترفعت في القناه بتاريخ كم؟ لا انت ما تقول اخر حلقه اترفعت، انت قول اخر حلقه صورت. انا حاجه اللي حصلها قبل اخر حلقه احنا صورناها يوم 8/6 قبل ما انا اسافر بيومين، واخر حلقه اترفعت في القناه 23 جولاي. صادم والله مشتاقين والله لمن هنا ذاته دي 8 شهور الزول ما قاعد قدام مايك، ما قاعد قدام كاميرا، ما عمل اي حاجه. انا والله شوف صراحه لما تقريبا نسيت كنا نحن بنخش البتاعه دي كيف، لكن خلينا نقول حبيبنا الحلوين في كل مكان، جيناكم بالموسم الثاني من برنامجكم المفضل، أضبط برنامج في العالم، سكر بني يا اخواننا. يا سلام يا اخو، والله الزول فقد الحاجه دي شديد خلاص. حنسمي البرنامج سكر بني، أضبط برنامج في العالم. Something I hope you love it though you heard it I see I do we busy hustling they just munching la low the way my baby girl be working that too. كان ما قاعد يحب الكلام المثالي شديد، لكن عينه أنا حقولها. سكر بني أثبت برنامج في العالم. صدموا مشتاقين والله يا اخي، ما مشتاقين، انت ما قاعد معك طوالي، مشتاقين لكم انتوا يا اخواننا، مشتاقين لكم كثير والله. مشتاقين للبرنامج. خلاص معلش جرحت مشاعرك ولا حاجه. من ناحيه الشوف انا قاعد اشوفك طوالي وهي وش. كنا وين؟ والله انا كنت قاعد يا اخواننا. يا اخي انت كنت وين؟ كنا وين؟ ليه اخر فيديو في القناه رفع يوم 23 جولاي؟ والله يا اخي مشاغل حياتيه شغلت الناس الفتره دي. مشاغل حياتيه كيف؟ طيب انا اقول لك انا كان حاصل معك شنو شخصيا؟ طيب انت. انا شخصيا في الفتره من 23 اخر حاجه 23/7 صح لحد هسه كنت شغال على حاجات تانية، عندي مشاريع حياتيه تانية كده، كورسات زي ما انت عارف احنا شغالين وظيفه فيها يوم واحد اجازه ومده سنه كامله. اليوم الواحد الاجازه كان للتصوير. فكنت شغال لي كورس، الكورس ده اخذ مني 3 شهور دراسه. طيب وشهر تحضير الامتحانات. دي 4 شهور مشيت كده في الكورس ده. طيب لسه في شهرين تاني شهور. ما في شهرين، في شهرين في السنه دي وفي شهرين في السنه دي تاني، لسه 4 شهور. لا ما للدرجه دي هذا. هي كلها هناك 5 شهور او طيب. 4 شهور هناك. فضل 3 شهور. طيب 3 شهور ما السنه الجديده، في شهر كده كنت عيان شويه، في شهر كده فضل شهرين. شهرين دل منك انت ما مني. انا غايته يا جماعه علي 4 شهور مني انا. اي انا عملت شنو؟ اسال نفسك بينك وبينها. كيف انت جيت قلت لي يا احمد يا اخي انا دار اصور حلقه وانا ابيت كتير، وفي ناس كانوا انت بتكذب في وشي، انا قاعد قدام وشك. في ناس انا قاعد قاعدين يجي يسالوني في الخاص وانا بوريهم شو احمد جعفر يا اخواننا. لا ما ايوه، وهم بيجوني بقول لهم لا كذابين، انا مستعد. الناس بقول لهم انت احنا شغالين نوزع في الناس. نحن عشان انا اوريكم نحن ما بنتكلم ساي. الدليل انه انا ما كنت واقف عندي قناه تانية ما قاعد اعلن عنها كله. ليه انت ما انت خجلان منها دقيقه ذاته؟ ده موضوع انت خجلان من القناه الثانيه. بنلف انت شايف المحتوى ده ما كويس، ما محتاج ينتشر في شنو؟ بنلف وبنرجع للموضوع ده، ممكن نتناقش فيه بعد ما نثبت النقطه دي. طيب كنت مواصل فيها الفتره اللي فاتت دي كلها ما انقطعتها. حصل شنو؟ ليه انت فجاه كده بكل صراحه انا ممكن اقول فقدت الشغف؟ يا سلام الكلمه دي قويه يا اخي. يا جماعه انا ما اخذت شاكوش، لانه دائما بقول لك الناس اللي فقدوا الشغف دي الناس ماخذين شاكوش. مبدئيا نثبت النقطه دي. طيب لانه جوني كم زول في الخاص في انستغرام تكلم معي انا اقنعني انا، لانه احنا ما حصل قعدنا تناقشنا في الموضوع ده بصوره جاده. انا قلت لك قبل شويه انه انا خلك تفقد الشغف شنو؟ هل نحن اسي الليله اسي حاليا في تصويرنا الحلقه دي قاعدين نصور في الويكند؟ لا انا كنت شغال. قبل شويه كنا شغالين، انا كنت شغال وانت كنت شغال، خلصت دوامك خلصت دوامي صح وقاعدين نصور صح. هل ده ما كان يعني ما كان ممكن يحصل في الشهور اللي فاتت دي؟ خلاص انا كنت ماخذ شاكوش يا اخواننا. في شنو يا حبيبنا؟ ما انا داير اعرف انت داير تصل لشنو؟ انا داير اعرف بس بكل بساطه. انت كده عرفت انا كنت ماخذ شاكوش خلاص، فده خلاني افقد الشغف في الدنيا، وبعد ذاك رجعت زي اي زول عادي يعني. ودي حاجه اوكي يعني تمام، انه انت يعني مثلا اي زول فينا من يمر بمشاعر زي دي
يا اخي انا عندي كورس مشاعر شنو مشاعر الاغنيه بتاع شيرين. الموضوع بيكون صعب على الزول منتلي كده ده ونفسيا والامور دي كلها. ليه انت بتحاول تعوم الموضوع؟ ابكي. ليه بتحاول تستهبل في الموضوع؟ ليه بتحاول انه يعني انت ليه دار في مشاعرك ليه يعني؟ كيف يعني انا ما فاهم. ليه شايف انه يا اخي لو ظهرت بمظهر انه يا اخي انا كنت ما جاهز منتلي لانه كنت مر بظروف شخصيه. انا لسه ما قلت الكلام ده اعترفته. لا انت كم مره يا اخوان انت اعترفت بصوره هزليه ما بصوره جاده. لا ما شوف انا ما حصل قعدت في البرنامج ده وهزلته. انا بجي هنا بكون جادي. تمام خلاص كده انا صدقتك. طيب الحمد لله على السلامه. الله يسلمك يا جعفر يا اخي. طيب صرت على اخوك. داير تشوف موضوع القناه الثانيه اللي انا ما قاعد انشره ولا خلاص؟ اهم شيء لا قول لي ايش جيني. طيب يا عزيزي القناه الثانيه دي بتاعت جيمنج بعمل فيه ريفيو لميمز لايف ستريمز حاجات زي دي ونسه. شغل عيال توتو كده يعني. ايوه هي انا عيال توتو يعني بيدقنا كشينا دي. اخيرا ما في لك. انا صراحه ما شايف انه ذاك محتوى انا المفروض اسوق له وانشره، لانه انا بسوق للمحتوى ليه وانا قاعد انشره ليه؟ عشان شنو؟ طيب عشان انشر البهيه. اوكي المحتوى قاعد لو لقيته، لو جيت مره كده بالصدفه ولقيته المهتم وجاتك البهيه اوكي. لو مهتمين يا اخواننا كان عرفتوا محتوى مهتمين كان عرفتوا القناه الثانيه يا اخواننا. وانا هنا ما حاخذت لكم رابط ولا حوريكم ذات القناه الثانيه اسمها شنو. انا شايف انه ان احنا بنعمله هنا في سكر بني ده المحتوى اول شيء انا بحب المحتويين، بحب المحتوى بتاع القناه دي طيب هنا في سكر بني، وبحب المحتوى بتاع القناه الثانيه، لكن انا شايف انه ده المحتوى انا يعني بكون فخور وانا بشيره. ذاك وانا صح ما فخور وانا صح. طيب بتعمل شنو ما فخور به؟ بعمله لانه بتكيف للمحتوى ذاك، لكن ما بكون فخور انه انا انشره مع الناس لانه ما في حاجه انا انشرها عشانه. لكن مثلا الكوميونتي مثلا اصحابي الجيمرز وكلام زي ده بشير له، عندنا جروبات خاصه بشير لهم اللينكات وبنجي وبنتونس في اللايف ستريم وبنقضي وقت ظابط وبنبقى مارقين بكل بساطه. طيب انت ليه كنت بتهرب من حلقات الكوره لحد ما سكر بني بقى ما فيه كوره؟ في ناس برضو كانوا بيجوا يسالوني طوالي من الموضوع ده. حلقات الكوره يا معلم لو كنتم ملاحظين احنا اول ما بدينا سكر بني كان في حلقات رياضيه. حلو. سببين. طيب انا بتهرب دائما من حلقات الكوره. السبب الاول انا ما بفهم كتير في التحليل بتاع الكوره، انا بمارس كره القدم اكثر من انه انا اشاهده. ممكن انا في السنه كلها احضر 4 مباريات. لا قال مارس عامل فيها برونو يا اخوان والله ما شفته في الميدان، لكن بلعب في الشهر 4 مرات ما شاء الله. اي ده السبب الاول. طيب. السبب الثاني انا وانت قعدنا شفنا انه طيب محتوى الكوره لما تنتهي المباراه الناس بيكونوا دايرين يحضروا التحليل صح بل كتير نص ساعه بيستنوك لحد ما تنزل التحليل بتاعك. ما نزل التحليل اصلا ورد بيكون شغال في التلفزيون. ليه انا كأحمد جعفر اجي اخش قناه اليوتيوب احضر لي فيديو عن تحليل مباراه حصلت الاسبوع الفات؟ يا داب نازل هسه في حين انه نحن ما كنا قادرين نعمل تحليل رياضي وقتي للمباراة وينزل بعد الكورة طوالي. ليه؟ لأنه وقت الكورة مرات أنت بتكون شغال، مرات أنا بكون شغال، صح. ما بنكون متوفرين، حتى بياخد مونتاج وقت، بياخد حاجات ده كان بيتجازف، لكن احنا ما كنا بنكون متوفرين للتصوير. صح. ده السبب اللي وقفت به حلقات الكورة. سليم. وأنا غايته ما أوعدكم يا أخوانا، لكن في قناة رياضية جاية 200 الله أعلم، لكن في والله أنا متحمس لقناتك الرياضية اللي أنت حتبداها دي إن شاء الله. وبتمنى إنك تبطل التسويف. لا ما التسويف، ما أنت شايف إنه في أنا شغال على، لكن شنو قريبا إن شاء الله شغال عليها. أي اشتغلت اللوجو بتاعك؟ ما محتاج لوجو يا زول. ما حتشتغل بلوجو. إحنا بنبدأ بالفيه، ما مشكلة. بعد ذاك الله كريم. اللوجو ده انت ممكن تكتب اسمك محمد سر الختم كده ده وتاخد في ديزاين ظابط ويكون اللوجو بتاعك عملته. عندي صور حامل. لا ما عندي اي تسويف يا زول الحمد لله. اشتريت جيتار لك سنة. اي كان نفسك انك تتعلم الجيتار؟ لا كان نفسي يكون عندي جيتار، لكن بس ما نفسي. بس كده بس fair enough. خدته فوق الدولاب والله مبسوط شديد خلاص. لا خلاص يعني ما حقدر اقول حاجه ثانيه غير دي. انت شغلت فيني لكن مشكله. لو قلت لك محمد سر الختم
الفتره ديش انت حاسس انه يعني انا كل ما كنت اقول لك يا اخي ارح نصور لنا حلقه بتقول انا يا اخي قاعد اعيد ترتيب حياتي، عندي حاجات في حياتي قاعد تتغير. انت محمد سر الختم بين جولاي من 23 جولاي لحد هسه حاليا يوم 8 فبراير. حلو. طبعا الحلقه دي قاعد تصور يوم 8 فبراير لكن حتاخذ زمن في المونتاج وكده ده حتنزل بعد فتره شويه بعد كم يوم. شنو اللي تغير فيك؟ فقدت شويه وزن. الناس حيحكوا على الحاجه دي وحيقولوا ما شويه ما شاء الله. المهم دي واحده من الحاجات كنت شغال عليها. حلو جدا. زايد عملت شهاده، عايز اعمل كارير شيفت من الحاجه اللي انا شغال فيها لحاجه تانية. فعملت شهاده في الموضوع ده. حلو. زايد ممكن تقول رحلت من السكن اللي كنت ساكن فيه لسكن شويه كده انا مرتاح فيه اكتر. زايد بعمل في حاجات تانية يعني زي ما قلت لك بعيد في ترتيب حياتي. رتبت الاولويات. فخلال ترتيب الاولويات دي البودكاست للاسف والله وضعه بعد الكارير طوالي، لانه انت الكارير دي هي الموفره لي. البودكاست نمرة 2 بعد الكارير بتاعي. اوكي. هو بالنسبه لي انا ذاتي نمرة 2. ما لا يزال في الدنيا انه انت الهوايه بتاعتك دائما بتكون نمرة 2. ليه؟ لانه انا ما ممكن اعيش على البودكاست، انا ما مدخل لي قروش. صح. هعيش كيف؟ حركه بيجيك كل يوم من يعني بيجي من مدينه لمدينه للزول عشان اصور حلقه. ما بتقصر والله. فالموضوع صعب، بترول ساي الموضوع ده صعب. فركزت اول حاجه انه اغير الكارير بتاعي. بعد ذاك شنو بس خلاص انا شبه انتهيت من الموضوع. ما غيرت الكارير لكن بقيت شنو جاهز اني اغير بعد ده. فبقى في وقت بعد ده اكتر البودكاست، فان شاء الله يتواصل ان شاء الله نقدر نمشي لقدام. شايف مستقبل البودكاست ده شنو انت؟ احنا مستقبلنا ما معروف. نعمل التركين ونشتغل طباخ في القصر، نمشي الناصريه يوم الجمعه نقعد في حديقه الريفوطه. استغفر الله منك لله وعبيده. البودكاست والله ان شاء الله عنده مستقبل كويس لو احنا انت شايف مستقبله شنو؟ انا هعيد لك نفس الجمله والله. مستقبله كويس، مستقبلنا معروف طبعا كويس نواصل، بس ما عندنا حل تاني. الحل انه شو الناس بس تطور في المحتوى وتستفيد من الحاجه اللي حصلت السنه اللي فاتت. نشوف نحن عملنا شنو. اكيد احنا ما كنا عاملين كل شيء صح. لا عندنا مشاكل كثيره كانت. نشوف احنا بالضبط كده نوع المحتوى اللي كان بيمشي شنو ونوع المحتوى اللي ما بيمشي شنو. تسمع احنا اخر حلقه صورناها كانت شنو؟ اخر حلقه صورناها كانت اخر ضيف جبناه سامر بس سامر عثمان ده الفقر اللي وقف البرنامج. في زول كراع وحاره خشت البرنامج ده يا سامر جاي هنا ردمنا ويسوي بتاع في النهايه. ده كراع الحاره عندي وقفت البرنامج، دخل كراعه كده 8 شهور وقف. شفت انه على الضيوف زي ده تاني ما تجيبهم. بس لا خلاص نحارف انه نخطاك بعد ده يا سامر. نحن والله ان شاء الله نحاول نعمل يعني دائما من خلال كان في زي استفتاء انت كده عملته في الكوميونتي في اليوتيوب انه نوع الحلقات اللي انتم حابينها وشنو. اكتر حلقات كانت بتاعت الكولابريشن مع الناس التانيين. فانا لو سالتني رايي انه المفروض نعمل كولابريشن اكتر مع ناس تانيين اكتر، لانه دي اكتر حلقات كانت مرغوبه من الناس واكتر حلقات نحن ذاتنا استفيدنا منها وكانت لطيفه شديد. لكن سبويلر اليرت يا اخواننا، للاسف محمد سر الختم ما حيكون متواجد في كل الحلقات بتاعت سيزون 2. صح. في بعض الحلقات حيكون فيها وبعض الحلقات حاكون انا والضيف. فالناس بس تكون جاهزه انه هذا الوجه الجميل ما حيكون متواجد في كل حلقه. يعني هحاول بكل قدرتي اني اكون قاعد في الحلقات كلها، لكن شنو طبعا الناس ظروف. والله حفتقدك يا اخي، بس ما تغنج يا اخوانا. والله شوف في حلقات معي شديد في حلقات معي الزول ده بنفسه قاصد يعني يغنج بيها، فشنو انا ما عارف لو بنفسه عليك اخر الشهر في نص الاسبوع كده ده. والله شفت ان شاء الله تصور الساعه 3 صباحا انا بيجي. انا بنوم بدري 3 الظهر بيجيك بدك الشغل. انت مالك يا زول. في حلقات حتكون بالنسبه لك اولويه وفي حلقات صح صح. اوكي. يعني هسه لو قلت دارت تجيب سامر ثاني انا حاجي، انا ذاتي ما حاجي. انا في نقاط هنا ده كنت اخذت البودكاست بتاع الرجعه ده للحلقه الاولى من سيزون 2. انا كاتب النقطه لكن ما متذكر هي شنو. انا حاقولها لك ويا ريت لو انت تذكرتها. طيب. كنا بنتونس انا وانت، قمت فجاه قلت لي يا اخي انت ما مقدر النعمه اللي عندك. طيب. قمت انا قلت لك كيف انا ما مقدر النعمه اللي عندي؟ انت شفت شنو خلاك تقول يا اخي انا شايف ان احمد جعفر ده يا اخي عنده نعم كثيره وما مقدره؟ قمت ردت لي قلت لي يا اخي رد طوالي بترد لي بيه. قلت لي يا اخي ده ما بودكاست،
يعني ما طمعت في الموضوع كثير. يعني. استلم منين معلومه وامشي خلاص. انا شايف انك انت ما بتقدر النعمه. اول حاجه انت كان قلت كده ليه؟ والله طبعا اكيد ما حتذكر انا قلت بتقدر النعمه دي. انا لو عندي ذاكره قدر ده انا ما متذكر قبل اتغديت بشنو. الموضوع ده كاتب شديد. لكن موضوع انت ما طمعت يعني الكلام انت البودكاست ده جرى في دمك لحد بقيت في الحقيقه انسان معاض جدا جدا. الزول ما يتقوس يفتح معاك موضوع بتمسك تلوك الكلام. ما دي حاجه كويسه. انا باخذ ما كويسه. ما كل الناس بتحب تتكلم كتير. معروف انه المرة بتكره راجلي بالنقة لكن انت بعدين حتكره مرتك بالنقة. حتقعد طمعتها كل ما تدقس تسألك من حاجة وإنه ويجب فعليه ونحن لازم نعمل ونقعد ونجيب ما عارف لجان تنبسغ منها لجان وشوفي شنو الحياة دي. ما هاكو جيب ما بالضبط كده. هاكو جيب سريع ما هاكو جيب هاكو جيب هاكو انت جيب. قلت لي هاك انا قلت لك جيب لكن هاك تاني شغلة هي. ما انا ما كنت شايف انه انا ودي يعني اكيد انا ما احكم ملاحظ في نفسي انه انا يعني ما في زول حيكون شايف نفسه انه هو ما مقدر النعمه. انا ما مقدر النعمه. انا مبسوط بالحاجه دي. انت في مثال بسيط عن الموضوع ده. انت لما تضرب للناس بيتكم تليفون ليه نهايه كل مكالمه بيدوك لاصغر زول في البيت ومش بخلوك كلهم؟ لانه الزول الصغير شايفين يا اخوان يتكلم معي. لا بعد شويه قالوا الحاله وصلتني والزول الصغير صاحبي قال لي انا ذاتي بقفل فوق الخط. حصل. شايف انت كلامك بيه كتير شديد. فانت حاول شنو تعالي النقطه دي شويه. فما نبقى حاج كبير معاه خدت كرسي قدام البيت. هسه الناس اللي بيحضرون ده حيكونوا شموه خلاص. فما تذكرت يعني الموقف. والله ما تذكرت يا بتاع النعمه ده للاسف. معلش يا اخوانا خلوا الشمار انا ذاتي حرك. الشمار انتوا حيكون حرككم برضو. مره كده كنا بنتونس اتكلمنا عن دائره المعارف والاصحاب وكده ده وانه اي زول فينا عنده تصنيف خاص للناس اللي هو بيعرفهم. في ناس بيكون بالنسبه له وفي ناس بيكون عندهم مشكله في التصنيفات دي. يعني في ناس بيلخبطوا التصنيف الفلاني في التصنيف الفلاني. فهنا بتجي انه الاحباط. انا انصدمت في الفلان. انا كنت اخذت له حاجه اكبر من كده لكن هو فجاه خذلني. لانه الناس بيلخبطوا في التصنيفات دي. فبنلقى مثلا انه ناس بيصنفوا الناس لزول لاقاه في الشارع، زول ساكن معهم في الحله، جار، زميل عمل، حلو، صاحب، اخو يعني بالدم. بعد ذاك بنلقى اعلى تصنيف يمكن مرات بيكون اكتر من الاخو بالدم، زول يعني صاحب زول، ولما بقى اخوه شديد اكتر من اخوه شقيق ذاته. معروف انه الناس بتنط من تصنيف لتصنيف على حسب الفترة الزمنية اللي قضوها مع بعض، المواقف اللي لمت الناس مع بعض. ده الحتة اللي احنا دايرين نتناقش فيها ذاتها. حلو. هل الموضوع ده مرتبط بفترة زمنية؟ أكيد. لا، ده ما العامل الأساسي. العامل الأساسي ما الفترة الزمنية. العامل الأساسي المواقف دي. يعني ممكن زول انت بتعرفه 3 4 5 10 سنة وزول بتعرفه لك أقل من سنة، لكن الإمباكت بتاع الزول أقل من سنة ده بكون أكتر من بتاع الزول بتاع 10 سنة ده بكثير. فزي ما قلت لك الموضوع ده بس بيعتمد على المواقف، ما الفترة الزمنية ما أساسية، لكن برضو بتأثر، عندها تأثير نوعا ما في الموضوع ده. فالمواقف دي ممكن تخلي زول ينط من تصنيف لتصنيف أو يرجع من تصنيف ينزل لتصنيف تاني، صح؟ أكيد. شنو اللي بيخلي الزول يكون عنده ممانعة إنه يا أخي زول على حسب المواقف، على حسب الزمن اللي قضاه سوا مع فلان، يكون عنده ممانعة بينه وبين نفسه إنه ينقل زول من تصنيف لتصنيف؟ يعني ليه طب هل حصل مرة حسيت جواك بحاجة زي دي إنه يا أخي كيف يعني ممانعة من طرفي أنا ولا الزول الثاني عنده ممانعة من طرفك أنت؟ يعني عندك زول علاقتك به سمحة جدا والمواقف أثبتت إنه الزول ده بيكون يستاهل إنه يكون أكتر من أخو بالنسبة لك. حلو. لكن بينك وبين نفسك كده بتحس إنك يا أخي والله الزول ده الزول ده أصلي، الزول ده تمام، الزول ده لو حصلت له حاجة أنا حقوم حقيف وحاجة معاه، لكن لسه ما قادر أخليه أخو. مثلا أنا عندي نفر معتبره مثلا أخو بالنسبة لي، عندي ناس تانين مثلا أقل مرتبة من الأخو ده، وكمواقف وكعلاقة بيناتنا وكمثلا حنقيف مع بعض في وقت الشدة وكلام زي ده، بنقيف مع بعض في وقت الشدة ما عندها أي لكن في حاجة بتخلي الزول إنه يكون يعني بينه وبين نفسه إنه ما قادر
ما قادر ترفع الزول لفوق. ما قادر ترفع الزول ده فوق. شنو اللي ممكن يكون؟ والله يا اخي هل مرة بينك وبين نفسك حسيت بحاجه زي دي؟ انا عندي العكس. العكس انه صعب جدا انزل زول من بالرتبه انا وصلتها له. يعني في ناس مثلا في حياتي انا عندهم حصانه عليه كده، يعني الزول ده مهما ما انا كان بقدع بالشباك كده ما تضحك يا زول ما توصل. شايفين الزول فصل يا اخوان، فصل طوالي قبل ما اقول حاجه. شنو خفيف زي شايل بك. فالمهم في ناس في حياتي كده يعني بيسموهم شنو، بيقول لك مثلا الزول اخطاؤه مغفوره بالنسبه لي انا. يعني الزول مهما بعد عمل لي في حياتي خلاص، مهما اساء لي المهم اي حاجه، لانه الزول عمل معي مواقف في حياتي ما سهله شديد، وانا عارف انه الزول اصلا ما حيصل لمرحله انه حيسيء لي وكده وهنا، فما حينزل من مرتبته. لكن الموضوع العكسي ده انا حقيقه كده ما مرت به، بتاع انه ما تقدر ترفع الزول مرحله. انا بالعكس بالنسبه لي انا زول فليكسبل شديد في الحته دي. انه زول كله ما بقول لك اخوك ولوف يا كل ما تقعد مع زول فتره طويله يعني علاقتك به بتقوى زياده، واوتوماتيك كده بتلقاه شنو يترقى في حياتك لحد ما وصل مرحله كويسه. طيب نفترض كنقاش فلسفي بحت، يعني ما تجربتك الشخصيه ولا تجربتي الشخصيه. شنو اللي بيخلي زول مثلا انه ينزل زول من حته لحته، او يمانع انه لا ينزل زول ده خليها؟ شنو اللي بيخلي زول انه يمانع انه يرفع زول من مرتبه لمرتبه؟ والله دي في يعني النهايه بنلقى انه زول عنده زملاء عمل كتار لكن ما قادر يصاحب فيهم ولا واحد نهائي. طيب الحاجة دي مثلا مرت علي انا، حصلت لي في الشغل. طيب. يكون معانا زول يا اخي زول جامد جدا جدا لكن ما داير يصاحب اي زول، ما داير يتكلم مع اي زول، اي زميل عمل واي حاجه. لكن تمام انا اخذت النقطه اللي انت تقولها دي. بالنسبه لي انا بترجع للزول نفسه الما قادر يصاحب ده في التركيبه وفي البنيه حقته هو ذاته وفي المواقف المر بها في حياته اللي خلته يكون شخصيته بالطريقه دي. الزول ده ممكن يكون عنده تراست ايشوز، او يعني مواقف مر بها مع ناس تانين خلت انه دخول ناس تانين في حياته حاجه صعبه شديد. يعني كونه تترقى جوا سلم حياته دي او اصلا تقدر تدخل صعب. ففي النهايه شو بس بيعتمد على التجارب الحياتيه اللي مر بها الزول ده. هل الحاجه دي شايف انها بتاثر في العلاقه شديد؟ في العلاقات انه مثلا انت داير ترتبط بواحده، يعني الموضوع مثلا ما بقى صحوبيه وزماله بين شباب وكده ده واخوان وكده، لا هل شايف انه الموضوع ده ممكن تاثيره يمتد ل انه زول داير يخش في علاقه شديد؟ لانه زول دي بيكون مثلا متحمس انه يخش في علاقه لكن ما داير يخش في علاقه، بحيث انه اول حاجه انا حقعد اتعرف تاني وحقعد احكي عن نفسي وبتاع، تاني حاجه I don't know if I can trust her, like you know. صح. ما عارف انه هل انا حاثق فيها ولا لا، انه انا اصلا احكي لها ذاته انا داير اخش معها في علاقه المفروض احكي لها عن نفسي. هل انا قادر اثق فيها كفايه ان انا اقدر احكي لها عن نفسي بكل اريحيه؟ هل شايف انه الحياه دي ممكن يمتد شديد تاثير كبير شديد؟ الحياه دي بتاثر على الزول في كل مناحي حياته، مش في يعني في العمل ولا في العلاقات العاطفيه وكده، في اي حته في حياته. الانسان ده في النهايه ما كان اجتماعي، بيعيش وبيتعايش مع الناس طبعا. سواء بأي شكل من الأشكال، في بيئة العمل، في بيئة السكن، في بيئة الحي، في أسرته الصغيرة اللي عايز يكونها على أسرته الكبيرة. في النهاية كائن اجتماعي. فالحتة بتاعت التراست ايشوز دي هتأثر معك، وبالذات في الموضوع بتاع العلاقات ده بتأثر عليه تأثير كبير شديد. حيكون يعني حتدعب هو، حتدعب الطرف الثاني اللي عايز يعني يدخل معه العلاقة دي. فالتعامل معه حيكون صعب شديد. فده محتاج دكتور. نحن الحياة دي بنخجل منها دائما نحن كسودانيين، موضوع انه والله انت عندك مشكلة نفسية ومفروض تمشي دكتور نفساني. الثقافة دي ما عندنا نهائي. انك خليك دكتور نفساني يا اخي، تمشي لزول كبير او زول صاحبك عنده، انت ما زول كبير ما عندك اي خبره ما عندك اي حاجه، طوالي بس ممثل اخوان. شنو اسادهم دقيقه حكيت دقيقه ما كبر الوقار ده كله كده ده ما عاجبك اساد دقيقه انكذب ساعه الله يعافيك. فمحتاج يعني شو زول يعني مستشار لك كده، يعني زول عنده خبره في الحياه اكثر منك. يعني ما لازم يكون زول اكبر منك حتى لو اصغر منك، لكن خبرته في الحياه اكثر منك، او متخصص في الموضوع ده، قاري، دكتور نفساني، اخصائي اجتماعي. الحاجات دي ما عندنا.
ثقافتنا في المنتال هيلث في السودان زيرو، وكل الناس دي مقبوطة وعينها طالعة. لكن شنو اليوم الليلة في حاجة، اليوم الليلة ما في فريق سوداني في الكورة، خليه بعيدا عن أي حاجة، دي الحاجة أنا بعرف. لا في الكورة ما في فريق سوداني عنده طبيب نفسي. اليوم الليلة نمشي كورة برا من الدقيقة 2 بيجيبوا فينا جون. ليه؟ لأنه لعيبتنا بيرجفوا. لو عندك طبيب نفساني بيعلم الناس زي يثبتوا كيف، ويا ما تكلموا معاهم في الموضوع ده ما في فايدة. فمحتاجين نشتغل على الحتة دي كتير. هل أنت مستعد إنك تبدأ بنفسك مثلا اليوم من الأيام لا قدر الله لما حصل لك؟ هل لجأت لطبيب نفسي لما حصلت لك الانكسار العاطفي ده؟ انت من قال لك حصل لي انكسار عاطفي يا زول؟ دي فكيت عليك ساي خلاص. لجأت لطبيب عاطفي. رجعت طبيب عاطفي. مشيت لعلي بلدو ولا شنو؟ تحية للدكتور علي بلدو يا اخوانا. موفي نو من العلاقات نمشي نخش لموضوع العرس مرة واحدة عديل. أكيد يعني لا لازم يا اخوانا كل حلقة لازم يا اخوانا. نحن ناس عزابة مساكين. زول تعبان حار يا اخوانا. كنا قبل كم يوم في عرس أخونا شديد ودتهم، فتحنا النقاش. انا قلت لك يا اخي نتمه في البودكاست. ما متذكر طبعا. كده قول لي النقاش كان شنو. طبعا مهنا توم ده يعني العرس اللي عمله قدوه لنا كلنا بقى في انه كيف الاعراس المفروض تتعامل. يعني اي زول فينا بيجي يقول يا اخي انا داير اعرس عرس زي ده، صح. عرس مختصر وبسيط ما فيه الكلام الفارغ الكثير الحاصل في العادات والتقاليد بقت عادات وتقاليد فجأة. قلت له يا أخي والله أنا أهلي حيشبكوني، ما عافي أمي مثلا حتقول لي يا أخي أنا ما عافي ليه وكم ما حننتك. قلت لك عين والله يا أخي أنا شوف بالذات أنا الحنة دي ما دايرة، أنا ما دايرة أتحنن في عرسي. أنا شايف إنه ما دايرة أتحنن. أنا داير أسألك ليه الحنة حاجة أساسية؟ يعني ليه أنت استنكرت موضوع إنه أنا ما داير أتحنن في العرس؟ عادات وتقاليد زي ما قالت بنتنا ديك، يعني دي حاجة نحن من صغار قمنا. أي حل حصل لقاك عريس ما تحنن في الحلة، في الأهل، في الأخوان، في الهنا، دي حاجة أساسية. لحد بيعملوا لها حفلة برا حفلة الحنة، موضوع الحنة. التجربة الاجتماعية بتاعت الناس اللي قاعدين لهم في حته كده منتظرين ما عارف كاستمر سيرفيس ولا شنو. كله ما عارف 30 ثانيه بيدق جرس بيقوموا كلهم وبيقعدوا. بعد ذاك يتغيروا بعد ذاك لما بقى فضل واحد بقى بيقوموا بيقعد. بقى الناس في الغرفه كلهم ناس جداد برضه بيقوموا بيقعدوا وهم ما عارفين اصلا بيقوموا بيقعدوا ليه. فعلا احنا مما قمنا لقينا العريس بيتحنن. عشان شنو بيتحنن؟ انت شايف انه العريس بيتحنن ليه؟ والله اخي ده نوع من اظهار الفرحه. نوع من العادات والتقاليد السودانية بتاعتنا. المفروض يعني نواصل. أنا ما شايف في مشكلة في موضوع إنه العريس يتحنن. أنا ما شايف إنه مشكلة. أنا شايف إنه أنا شخصيا ما داير، لكن شايف الناس حواليني ما متقبلين فكرة إنه أنا ما داير أتحنن. وإنت ده برجعنا لنقطة تانية. النقطة الأولى كنا بنقول إنه الإنسان عبارة عن كائن اجتماعي يعيش ويتعايش مع المجتمع اللي حوله. طيب. في حاجات، في تنازلات في حياتك لازم تقدمها للمجتمع اللي حولك عشان تقدر تعيش وتتعايش معه وما تركب راس. انت شوف دقيقة قبل ما ترد عليه، المجتمع ده عبارة عن شنو؟ عبارة عن موجات ماشية وجاية. تمام؟ الموجات دي لو حاولت دائما انك في مواجهتها هتضيع وحتروح وحتغرق في النص، ما بتقدر تعيش. في بعض الموجات بتتماشى معها تطلع في الموجة، فموجة العرس دي واحدة منها. انت ما تعمل الحاجات كمان البزخ والكلام فارغ وبتضيع مجهود حياتك كله تيجي تكبه في ليله واحده والكلام ده. لكن موضوع الحنه والحاجات دي شنو الاستاندر للبزخ؟ لو اصلا جينا وضعك الاجتماعي حقك انت اعمل على قدر قروشك، ما تمشي تدين على قدر قروشك. ايوه يعني ما تشيل قروشك كلها، يعني ما تشيل قروشك كلها تعمل بها. لا ما فهمت سؤالي. شنو الاستاندر اللي حيحدد جوا عيلتك انه يا اخي الحاجه لو عملنا الحاجه لحد الحد الفلاني ده كده ما بزخ، لو عملنا الحاجه الفلانيه ده بزخ. وهنا حنخش تاني في حته العادات والتقاليد. وين الحد الفاصل اللي اهلك حيقولوا اوكي الحد الفاصل هو قدرتنا، لكن كده عيب ده المفروض نحن نعمله. اللي حيحدد الحدود دي منه. شوف العرس ده ما فيه عيب، ما في اي حاجه عملتها ولا ما عملتها ما عيب. قدرتك بس. كان عندكم عرس جوا بيتكم صح؟ كتير الحمد لله. في حاجات كتيرة اتقالت لك انه انت المفروض تعملها، وانت يعني كنت شايف انه ليه انا المفروض اعملها، مش انك ما داير. صح. انت اول شيء انت تسألته صح ليه انا المفروض اعملها، ليه عيب لو ما عملتها، ليه المفروض انا اعمل الحاجة دي. انا ما شايف انه لو ما في زول قال لي كده انا ما حاعملها. والله ده برجعني لنفس النقطة. في حاجات كتيرة شديد. يعني انا كان عندنا عرس قبل فترة، عرس اختي،
وانا المسؤول من الموضوع كله. طيب في حاجات كتيرة وهم دارين يعملوها وانا راكب فيها راس. ليه؟ لانه انا شايف انه ده بزخ. طيب. وانا عندي قدرة معينة في الوقت داك وانا ما عايز اكمل قروشي كلها في نفس الحتة. في النهاية عملت الحاجة اللي انت شايفها بزخ في النهاية عشان تركب عملتها. الموجة. ايوه عشان شنو؟ عشان اتفادى المواجهة. في حاجات انت بتتفادى المواجهة عشان الحياة تمشي. تمام. في حاجة يعني مثلا هم لو جابوها كبيرة شديد حاجات انا مثلا مضطر امشي اتدين عشان اعرس، لا دي هنا خلاص بنجيف نواجه وهي حاجة تبقى ميتة وخرب ديار. لا نفس الطريقة حيقول لك يعني هلك حيقول لك احنا ناس هينين ولا شنو يعني مثلا انه عشان ما نعمل الحاجة الفلانية في عرسك لازم نعمل الحاجة الفلانية. ما في كلام بالشكل ده على حسب قدرتي. لا عرسي انا هل دقيقة انت الأعراس اللي جوا بيتكم اها كل الحياة اللي انت عملتها دي هل كانت جوا قدرتك ولا تعصرتها؟ تعصرتها طبعا. ليه تعصرتها؟ ليه ما عملت قدرتك بس؟ ما انت حترجعني تاني نفس الموضوع. عشان الموجة عشان الحياة تمشي. الحد وين هنا؟ طيب يعني مثلا أنا شايف نرجع للحتة بتاعت الحنة لأنه طلعنا منها شوية. أنا شخصيا ما قادر أفهم الحكاية بتاعت الحنة دي شنو. هل هي زينة ولا إظهار فرح؟ لو إظهار فرح إنه أنا هل هو إظهار منو اللي بيظهر فرح؟ أهلي بيظهروا فرحهم فيني ولا أنا بظهر فرحي؟ لو أنا بظهر فرحي أنا ما شايف إنه أنا أتحنن. ده طبعا إنه أنا بتكلم في موضوع الحنة بتاعت العريس دي ما إنه هي عيب، إنه أنا قاعد أقول إنها هي عيب ولا ما حاجة بتاعت حاجة يعملوها الرجال. مبدئيا نسي حاليا في نقاشنا ده. لكن أنا شخصيا ما شايف إنه يظهر فرح. لو جينا قلنا لو مسكناها إنه يا أخي أوكي كيف إنه عريس ما يكون متحنن؟ الجلابية مع التطريز الأحمر والجرتك والكلام ده كله ما بيجي إلا العريس يكون متحنن من تمامة الزينة. لو مسكناه من مبدأ الزينة بس، ليه الراجل ما بيتحنن باقي عمره عشان يتزين لمرته زي ما مرته بتتحنن عشان تتزين له؟ إني ضحكها فيك. مش هي زينة؟ زينة بتخلي العريس ناير وبتاع وكده، ده صح؟ طيب العريس بيطلب من زوجته هي زينة في مراسم معينة بس اللي هي في وقت الزواج بس بالنسبة للراجل، لكن هي زينة. طيب انت حاليا هل قصدك انه هل هي اوكي في وقت الزواج وعيب برا وقت الزواج؟ لا ما في زوج قال عيب. هسه مثلا بيكون عندك عرس ود خالتك ود عمتك بتمشي تحنن يدك معاه وكده بتكون جاملته. في فرق هنا. انت في تو كونسبتس مفروض تفرق بيناتهم. في الحنة كحفلة والحنة كحنة بيخدها الزول كيدو اليد بس. خليك طيب. الحفلة دي مع طيب تمام. ما هو دي الفكرة ذاتها، انه الناس بقى الموضوع عبارة عن انه اصحابك واهلك الناس القريبين لك بيحتفلوا بيك قبل عرسك. بتكون شنو زي حاجة تمهيدية ما قبل العرس. دائما بتكون حفلة الحنة وقعدة الحنة دي قبل العرس بيومين 3. تمام. عبارة عن أهلك. أيوة فرحتهم بيك حاجة كلوز بيكون أصحابك أو أهلك أو أصحابك وأهلك مع بعض. مراسم معينة بتكون حنة وحفلة بس حنة. بتكون حنة. أيوة الحفلة كلام جميل جدا جدا. تمام. اللي هو ده قلنا لو الافتراض الأول كان الفرحة، الافتراض الثاني الزينة. الفرحة هل هو فرحتك أنت بنفسك وأنا ما شايف الحاجة دي؟ لا هو فرحة أصحابك فرحة أهلك بيك. شديد ليك فرحة تمام؟ أهلك وأصحابك بيك. طيب لو فرحة أهلك وأصحابك بيك، أنا قاعد أتكلم بصورة شخصية إنه أنا ده بعدين لما نجي أعرس أنا قاعد أرسم السيناريوهات. أنا لما أقول لناس البيت يا أخواننا أنا ما داير أتحنن حيحصل شنو؟ أنا قاعد أرسم السيناريوهات من نفسي. تمام. فرحة أهلي بي تمام. لما تجي تتعارض مع فرحتي أنا شايف إنه يا أخي ما عجباني قصة الحنة دي وهم فرحتهم إنه هم يحننوني. هل الحاجة دي بتبرر إنهم هم يعصروا علي عشان يفرضوا علي إنه أنا أتحنن؟ دي بعد ده بتعتمد على مدى علاقتك أنت بيهم. تمام. ومدى تفاهمك أنت معهم حتصل معهم ليش في النهاية. مثلا أنا وأحمد مروان ومحمد جمال أبو عبيدة تمام ومهند التوم قعدنا قلنا أيوة صلاح الدين هم زول قعدنا قلنا يا أخي والله يا شباب نحن بيسعدنا جدا
انه محمد سر الختم ده لما يكمل الشهاده بتاعت الكارير شيفت بتاعته دي احنا لازم نحتفل به. بس تكونوا دايرين تحنينه بس. الاحتفال بتاعنا به لا ما حنا. طيب نحن كده ده كمجموعه بتاعت شباب بيسعدنا جدا انه نحلق لك صلعه نيم، نحلق لك صلعه شعر، صلعه دقن، صلعه شنب. الله يلا الطير. ده احتفالنا. احتفال. نحن دايرين نحتفل بيك ونحن حنكون مبسوطين جدا انه نحلق لك صلعه. ما نخلي لك في وشك شعر الا شفت حواجبك ذاته نخففها لك شويه. حيكون ردك شنو؟ ما بقدر اقوله. حتكون موافق ولا لا؟ لا طبعا. ليه؟ ما انت قاطع لك، انت قاطع لك تفرح بيش، انت قاطع لك كلام من راسك يا حبيبنا. ده ما مثل تضربه. نحن شباب قعدنا اتفقنا قلنا دايرين نحتفل بيك بالطريقه دي. المثل ده ما راكب مع الكلام اللي انت بتقول فيه ده نهائي. ليه؟ لانه دي العادات وتقاليد من مئات السنين، وده كلام انت قاطعه من شبطك قبل ثانيتين. اي حاجه قبل مئات السنين لازم نحن نطبقها؟ ما لازم. طيب بس على حسب الضرر. واحدة من الحاجات على حسب الضرر بتاعها ولا منفعتها. انا بالنسبه لي موضوع الحنه ما عندي معه مشكله. هل هو زينه ولا فرحه؟ والله يا اخي على حسب مرجعيتك انت الشخصيه بالنسبه طيب. له. انا بالنسبه لي عباره عن فرحه. ما اقدر ازين زينه شنو. كيف الموضوع بالنسبه لي؟ ما زينه بتاعت العريس. النوره بتاعت العريس نوره تمشي استحمى نظيف بس ما محتاج يتحنن ولا بتاعه ولا هنا. انت شخصيا حتتحنن يا محمد في عرسك ولا لا؟ والله يا اخي على حسب الوضع. انت حتتحنن في عرسك ولا لا؟ على حسب الوضع، على حسب انا قاعد وين. انت عملت عرسك في السودان، حتتحنن في عرسك ولا لا؟ عادي ما في اي مشكله. حتتحنن من دافع شنو؟ من دافع مشاركه الفرحه مع الناس اللي حواليني. من دافع مشاركه الفرحه مع الناس اللي حوالينك بس ما اكثر من كده. حتكون حابب الا لو هم عثروا علي. يعني لو خلوا لي الخيار انا ما داير. انت ما داير؟ مش ما داير عشان هي حاجه كعبه ولا حاجه ما كويسه ولا كده. كوست وايز. شلنا الكوست وايز. طيب انترستينج. لو حتدفع انت حق الحنه طوالي جيب الحنه وتعال جيب فنانك واي حاجه تكون عزيت اخوك يعني. طيب نحن قاعدين نتكلم عن الحنه في اليد والكراع. تمام. ما عندي معي اي مشكله. ما عندك معي مشكله؟ ايزي عادي جدا. بتعملها من دافع شنو؟ هل انت حابب انك تتحنن في عرسك ولا عشان اهلك حابين؟ عشان اهلي حابين. انت بينك وبين نفسك حاب الحاجه دي ولا لا؟ ما شديد. ما شديد. لو انا يعني موضوع الزواج بالنسبه لي كمفهوم كبير اهم لي بكثير من التفاصيل الجواه. تمام يعني التفاصيل ما مشكله. الموضوع ده في النهايه مبدا انت بتكون شغال به في حياتك كلها. ما الموضوع المبدا زواج، المبدا ما حنه. الحنه دي عباره عن تفصيله صغيره جوا منظومه كبيره. لو تمت او ما تمت بالنسبه لي يعني شو ما مركز معانا اصلا. ما فارقه معي كثير. ركز على الهدف الاساسي في الموضوع. لو انت جيت تعرس طيب العادات والتقاليد فارضه عليك حياه انت ما بتقدر عليها. طيب حتعمل شنو؟ بعد ده بيختلف الموضوع ده. حتصادم الموجه شديد في الحاله دي. صح. ما انا في النهايه عندي قدره معينه مهما صادمت الموجه ومهما عملتها. قدره ماديه معينه. اول حاجه حامد كراعي قدر لحافي. دي الحاجه المنطقيه في الموضوع. ما قاعد يحصل في العراس في الحقيقه. اي عريس بيحاول يمد كراعه قد لحافه في النهايه الموضوع بيخرج عن السيطره. صح. بينتهي العرس وهو مديون. والله يا اخي انا هحاول ما ادخل في موضوع الديون ده نهائي. لانه كده دي العرس ده في النهايه عباره عن شنو؟ عباره عن استثمار. مشروع حياتي يعني. ما مشروع بالصوره الماديه عشان يجي زول يقول لي يعني انت بتفكر في الموضوع مادي. مشروع حياتي في النهايه. تمام. انت زول بتكمل معه حياتك. عايز تبني اسره صغيره. طيب. الاسره زي الشركه. عندها اداره ماليه، عندها اداره اجتماعيه، عندها اداره فنيه. فانت لما تبدا الشركه دي وهي خسرانه اصلا الموضوع ده بيجود بعدين. فكونه تبدا حياتك الجديده وانت مديون دي حاجه ما صح نهائي. مهما كان دي في الحته دي هنا تركب تصادم المويه طوالي. تمام. في حاجات بتصادمه وحاجات ما بتحتاج تصادم. يعني الصراعات الكثيره الصغيره لما تكترها حوالينك. الليله شاكلت معاهم في الحنه، بكره ما عارف في فطور العريس، بعد بكره في ما عارف شنو. لما تكتر الصراعات الصغيره حوالينك الموجه بتغرقك. فانت حاول تتعامل مع الموضوع بذكاء اكتر. بتغرقك كيف؟ بتغرقك عديل كده. في النهايه هيعصروا عليك. حتعمل الحاجات دي كلهم سوا. يا كمان خربت علاقتك مع اهلك. واحد في الاثنين. داير تخرب علاقتك مع اهلك. هل اهلك داير تخرب علاقتك مع اهلك انت؟ ما انت حتصل. شوف في نقطه كده دائما بيصلوا لها الناس. داير السؤال ده اجاوب عليه من بصوره مطلقه ولا بصوره لها علاقه بصوره بها العلاقه انت تضرب فيه؟ بصوره بها يعني ما بصوره مطلقه. ايوه بصوره مطلقه ما بفضل داير يخرب علاقته باهله. تمام. طيب ادينا فرصه ممكن ارجع لك السؤال بسؤال عشان الكلام يكون اخذ وعطا.
خش. قطر الافكار تلب من الكوبري. قطار الشهاله الشغله دي تعرف نحن طولنا منها فبقينا بنطش بقينا بنطش من الموضوع. كبرنا. المهم نحن والله حقيقه مشتاقين لكم شديد، وان شاء الله دي حتكون بدايه رجعه جميله جدا جدا وقويه للموسم الثاني من برنامجكم المفضل، أضبط برنامج في العالم، سكر بني. نشوفكم إن شاء الله، أو أشوفكم في دقيقة في شنو أشوفكم أنت ما حتكون قاعد في كل الحلقات الجاية. بس منو قال لك الحلقة الجاية أنا ما قاعد في كل الحلقات الجاية. زول طاردني. السبب إنه يا أخواننا إنه في وقت تصوير الحلقات هو ما دائما بيكون فاضي، ده السبب. فإن شاء الله يا أخي تكونوا استمتعتوا بالونسه بتاعتنا دي. لنا زمان ما قعدنا تونسنا بجديه كده، كل ونستنا بتكون هزليه برا الكاميرا، لكن من خط الكاميرات بنتونس بجديه. اتمنى انكم تكونوا استمتعتوا بالمشاهده والاستماع. لو انتم بتسمعونا في ابل بودكاست، سبوتيفاي، ساوند كلاود، نحن يا ربي البودكاست ده حيكون افيلبل وين؟ المهم حنقرر الحاجه دي ان شاء الله، والحاجه حتبقى رسميه في الاناونسمنت بتاع كله بدايه حلقه. وناس يوتيوب كمان زي كل مره ما تنسونا من اللايك والسبسكرايب والشير، ونشوفكم ان شاء الله في الحلقات الجايه. الله حنشتاق لك يا محمد. اسمع انت درت الزيني يا جماعه والله الزول ده نيته ما سليمه، الزول ده نيته ما سليمه والخاين الله يخونه. السلام عليكم. Alhamdulillah, oh, for turning nothing into something. I hope you love it though you heard it. I see I do. We busy hustling, they just munching la low. The way my baby girl be working that too.